ما عنديش حياة الامومه، ما عنديش حياة الام. ما غن c'est pas un choix اللي غنقول انا يعني oui صافي je m'en fous. Non، ما كنقولش انا je m'en fous. C'est un truc اللي كيضرني في قلبي، c'est un truc اللي كيلعب لي على المشاعر ديالي، c'est un truc اللي كيبكيني، c'est un truc كنقول حتى انا علاش ماشي مع بنتي وعلاش حتى انايا هادي، وكنبقى كندير بزاف les questions في راسي. ولكن كنعاود نقول حياتي هكا تختارت، يعني ربي واش انا اختاريت ان امي تموت وتخليني عندي 13 ولا 14 عام؟ Non. واش انا اختاريت انني نتزوج صغيرة ونولد ونطلق؟ Peut-être c'est un choix. Oui, j'ai choisi انني نطلق. Je ne peux pas ندير راجل معايا وانا je suis pas مثلا convaincue. كل واحد كيفاش غيحسبها. الخير فيما اختاره الله لنا، وكان خير لي انني طلقت، وكان خير لي انني دخلت للحبس. والناس كتحسبها مسبه، كتحسبها الله ابتلاني بشيء، وكنحمد وكنشكره ليل ونهار دائما وابدا. عوضني عوض جميل في الحياه. واش فهمتوا؟ ما عمرني كنقول انا علاش. Oui، كنفيق الصباح كنقولوا دابا انا سيدي ربي j'aurais aimé انني ندي بنتي تا انا مدرسه الصباح. كنفكر، كنهز التليفون، كنعيط لبات بنتي، كنقول له non، انا je vais faire rentrer la petite وهذا و regarde، وكنحاول نقنعو. كدوز 3 4 heures، كنعاود نعيط له، كنقول له oui, tu as raison. C'est la vie. والله يمكن c'est mon point faible. Parce que مرات كنقول يمكن بنتي غتلومني فاش تكبر، تقول لك خليتها، انا مش خليتها. C'est un choix اللي درت، c'est un choix انا اللي درتو، انا اللي بغيت، انا اللي بغيت بنتي تعيش في ديك البلاد. انا ما بغيتش نجيب بنتي تعيش هنا tout court. انا j'ai fait des sacrifices parce que انا عرفت اللي جات بنتي هنا غادي تعيش ما بين les nounous، وغادي تكون لا مدرسه لا ام لا اب لا حتى حاجه. فهمتوا؟ يعني انسان ما عمركم تشوفوا. بزاف البنات كاينه اللي كنتعمق معاها في الموضوع، وكاينه اللي كتقولي سعداتك، ما تبقيش تقولي سعداتي. كل واحد شنو عنده، كل واحد شنو باش مضروب. Mais انا درت un choix اللي كان يقدر نتوما ما كتشوفونيش فاش كنبكي عليه دائما، اللي parce que هادشي كيبعد. غير تقولوا لي oui, est-ce que كيبعد الام على الولاد ديالها؟ Oui، بحال كي كيكونوا كيعيشوا معاك انت ولادك كيكونوا بعاد على باهم، ولكن je préfère انها تكون حياتها تما.